السلام عليكم خاوتي. Bon، كاين حاجة برك حبيت نزيد نقول لكم عليها. البيع بالجملة خاوتي متوفر عندنا، والجماعة اللي راهم في la Chine ولا اللي حابين يطلعوا la Chine يقتنيوا سيارتهم مباشرة من الصين بالدولار، نبيعوا لهم بالدولار بأفضل الأسعار بإذن الله تعالى والثقة التامة. تشري من عند ولد بلادك من بلاصة معروفة خير ما تشري من عند الشينوي ما تعرفوش. كما نقولوا حنايا نتعاملوا مع شركات موثوقة بربي إن شاء الله. اللي حاب خاوتي quantité تكون فيها السومة، وين ما تكونش quantité هاي باينة السومة تطلع. اللي حاب 8، 12، سما كيما نقولوا ثلاث conteneurs، ثلاثة les conteneurs، ربعة، مرحبا بكم خوتي. سعر بربي ان شاء الله ممتاز. اني نتحدى في الشينوي في السعر بالدولار، راني نقول لك ها. تسمى كي نهضر تعرفوني ديما كي نهضر على بالي شحال راني نتحدى الشينوي بسعر الدولار. مرحبا بكم خوتي، اي استفسار مرحبا بكم عندنا.